عبير عبير الفنه، انا زوينه، انا ميمي، انا يا كبيره، حيت انا يا كنقرا في القسم، كنقرا في التحضيري، انا يا كبيره كيعلمونا في التحضير الاغاني، كنغنيو الاغاني الدينيه والاغاني ديال الوطن. يا رب يا رحمن علمتني القرآن وسنقرأ الإسلام، يا رب يا حبيب تطلف ماما زوينة، ماما زوينة، ماما فنة، وكنا اختر ماما ربغة تسطيني، ماما ربغة تحمقني نركب تنتف ليا في شعري، انتف مني ناية، انتف مني ناية، دير القرينات غيقتلك البرد، غادي دير غيجيك الصهد، قولي بونجور، قولي بونسوار، قولي شكرا، كوني مأدبة، كوني بنت الناس، كوني زوينة، كوني كتسمعي. اختي راه ما بغيتش نكون انا يا هاد الشي، ما عمر ماما واحد النهار ما فرحاتني وسولتني على الرأي ديالي. ماما وماما بعدا كاع كذبات عليا، قالت لي راه غادي تبقاي انت يا بنتي الزوينه، بنتي ديالي، بنتي بوحدي. علاش ولدتي لي اختي داك الولد؟ يا الله داك البعلوك، نهار كامل هو تايبكي، كاع ما في خباري، كاع قصحتني انايا غير غلاضيتي ولا ما عرفتش وقع عليك، حتى واحد ناقصتي تتغوت علينا. اختي هو اللي غيخرج بالصداع، يمشي اختي يبقى في بلاصتو. النار كامل نتيا كتبغي تغني ليه في الاغاني وكتقولي ليه في الهضادر، وانا يا عمرك ما قلت لي لا هضادر لا والو، وكيدير الصداع ما كيخلينيش ندير التمارين ديالي، كيدير الصداع مازال. وقالت لك لا راه باقي طفل صغير، هذاك راه ماشي صغير، هذاك ماشي بريء، كاع ما بريء كاع. اختي راه داك النار كان كيبكي وانا نقول ليه واسكت الساتر، سدتيني في راسي واسكت بركه من الغوا، واكل شارب لابس ناعس. خويا اش بغيتي؟ ماماك وباباك حداك، عندك اختك كبيره زوينه بحالي، اش بغيتي؟ بقى كيبكي وانا معطي لمو الراس، قلت ليها اسكت دابا، بغيتي تبكي دابا راه عندك علاش تبكي، يلا وبكي وبكي دابا. قالت لك يا ابي يا حموم، يا ابي يا بغوص، يا ابي يا زوين، بابا انا زوين، بابا فن، ولكن الصوت علاش كتبقى تهدد فيا؟ فين ما كتشوفني كتبقى تقول لي انايا ما تبقايش تحركي، ما تبقايش تنقزي، كولي، ما تبقايش تقولي الصداع، ما تبقايش تغني الاغاني ديال هيفاء وهبي، وانا هيفاء بعزيز عليا، كتغني اغاني ديال الاطفال، كتغني اغاني تربويه. تربوية تتغنيهم، وانت انا يا بغيت نغني بحالها، بغيت نكون بحال هيفاء وهبي، داك الشيء علاش انا سرقت القلم الملونه ديال ماما وانا نديرني بحال هيفاء وهبي. بقات لي غاد القرينات بعدهم خصهم يمشيو. يا هلا انا يا بابا كيبقى يقول لي بنتي انا يا زوينه غتقرا وغتكبر، تبارك الله على البنيتات، تبارك الله على الزوينات، وكيبقى ينقز فيا وكيبقى يدير لي هكا مخضني، كيقول لي اللي مأدب ما كيبقاش يتفرج افلام مكسيكيه وانا سوق يا خويا، وهما اللي داروا في التلفازه، هما اللي داروا الافلام ديال المكسيك ديال الحب، بس حنايا ملي نكبروا نتعلموا الحب البوسان. وراه كلشي كيتباوس، حيت كنت هو تيتباوس تيدير راسو ما تيتباوش مع ديك ماما. يلا على الاخرى الاخرى نقولوا انا بعدا كبيره نسى، وهذاك البعلوك اللي الله تزاد بس صايبو بكارطون وتو صايبو عاب البوسان، بقى يقول صحابو انا بنتي غادي تطلع زوينه وغادير الحجاب. ما غاديرش حجاب، ما غنديروش، غنبقى نطلق شعري ونلبس ونبقى نخرج ونبقى ندير اللي بغيت في الزنقه. بعدا ياك بغيت نتشكى على واحد الحاجه اللي هي المدرسه. اختي انا النهار الاول فاش مشيت للمدرسه راه كاع ما قالوا لي غادي تبقاي تفقي مع السبعة الصباح وتجيبي شكاره فيها 13 كيلو، وانا عصغيره فيها النشاط العلمي وفيها الاقلام الملونه، الاقراص راه فيهم شي نص كيلو، دوك الاقراص اقراص قال لك باش تعلمي تحسبي. انا يا بعدا راه الحساب في راسي، كاع ما نحتاج الاقراص كاع ولا الاقلام الملونه ولا هادي. وبعدا في الاستراحة ديما الحرب والقتال مع الدراري، ديما كنضاربو وديما عندي الجبات ديالي اللي دوا معايا كنعطي لمو الراس، اللي معايا دوا معايا كنفرقع لمو راسو،
قبطة يقول لك الأطفال هذاك راه ماشي طفل هذاك وحش. أنا يا بعدايك كاع من هادشي كامل، أنا يا كاع ما بغيت نكبر، بغيت نبقى شي حدا صغيرة هكا باش نبقى لا بالعروسة ولا عريس مع الدراري ومع الدريات حتى هما، حيت ملي كنكونو صغار ما كايناش الحشومة، كلشي كيدير كلشي. داكشي علاش أنايا خممت وفكرت وغنبقى غي صغيرة باش أختي لا مشاكل لا والو، ناكل والناس وندير الصداع وبابا وماما يبقاو يتفقسو وأنايا نبقى نعس ونفيق ونخرج ونمشي للقراية ونبقى ينسقط ينسقط باش نبقى ديما صغيرة، بغيت نبقى أنايا ديما صغيرة. أنايا أنا بغيت نقول لماما انا ما غاديش نقرا وما بغيتش اختي تبقاي تعولي عليا، انايا تبقاي تقولي لي بغيتي تكوني مهندسه ولا طبيبه ولا بغيتي تصوري غير الفلوس، بغيتي يجي مني الفلوس صافي، كتقلبي على شي وظيفه فيها الفلوس الرزق باش انايا نبقى نوكل فيكم ونشرف فيكم. اختي انا سوقي، انا ما قلتلكش ولدينا اختي، انا يا بغيت نخرج راقصه بغيت نخرج راقصة. صافي، باي باي.